That's a lovely touch. Lampard! Brilliant! It was in, no! There! That surely crossed the line. It's not been given. Surely that was in. كثير منا يتذكر هذا الهدف الرائع الذي سجله اللاعب الإنجليزي فرانك لامبارد في مرمى نوير حارس منتخب ألمانيا، وكان هذا هو الهدف الثاني والتعادل لمنتخب إنجلترا في دور 16 في مونديال جنوب أفريقيا بعام 2010، حيث كانت النتيجة قبل هذا الهدف تشير إلى تقدم ألمانيا بهدفين لهدف واحد. لكن مهلا، الهدف لم يحتسب واستمر اللعب. ما الذي يجري؟ فعلا لم يقم الحكم الأوروغواني خورخي لاريوندا ولا مواطنه حكم الراي الأوروغواني ماوريسيو إسبينوسا باحتساب الهدف بحجة أن الكرة لم تتجاوز خط المرمى، ولم يكن في وقتها مطبق نظام حكم الفيديو المساعد المعروف بالفار للرجوع إليه للتأكد من صحة الهدف، وبقيت النتيجة على حالها. بل قامت ألمانيا بتسجيل الهدف الثالث والرابع عن طريق توماس ميلر، وفازت على إنجلترا ب4 أهداف مقابل هدف واحد، وتأهلت لدور ربع النهائي وخرجت إنجلترا من المونديال. ربما يتساءل البعض، هل كان هناك تواطؤ من الحكم الأوروغواني ومساعده ضد إنجلترا؟ أنا من جهتي لا أعتقد ذلك، أو ربما هي الأقدار شاءت ذلك، وإنصاف ألمانيا باسترجاع دين لها على إنجلترا مضى عليه 44 عاما منذ تلك المباراة. فما هي قصة هذا الدين؟ القصة تعود عندما استضافت إنجلترا كأس العالم بعام 1966 في نسخته ال8، وهذه البطولة شهدت الكثير من الأحداث والجدل والمفاجآت، وأشهرها حادثة سرقة كأس جون ريمي قبل انطلاق المونديال ب3 أشهر أثناء عرضه في قاعة بويستمينستر، وكان خبر مفجع للكثير، ولكنه تم العثور على الكأس بعد أسبوع من قبل كلب وجده ملفوفا في صحيفة قديمة وملقى في أحد الحدائق جنوب العاصمة لندن لينقذ كأس العالم، وكذلك ينقذ إنجلترا من الإحراج. شارك في هذه البطولة 16 منتخب، من ضمنها المنتخب الإنجليزي بصفته الدولة المستضيفة، والمنتخب البرازيلي بصفته حامل اللقب في النسخة الأخيرة، بل في النسختين الأخيرتين. وكما شهدت مشاركة المنتخب البرتغالي لأول مرة، والذي كان يضم في صفوفه الأسطورة إيزيبيو نجم فريق بنفيكا البرتغالي، والمتوج معه قبل هذا المونديال بلقبين لدوري أبطال أوروبا. وكذلك كانت المشاركة الأولى لمنتخب كوريا الشمالية من آسيا. من مفاجآت هذه البطولة خروج منتخب البرازيل من الدور الأول بعد خسارته من منتخب المجر ومنتخب البرتغال، وقد أصيب الأسطورة بيليه في أول مباراة له أمام بلغاريا، وشارك في مباراة البرازيل الثالثة والأخيرة أمام منتخب البرتغال، وأصيب فيها أيضا بعد تعرضه لخشونة واضحة من المدافع البرتغالي جواو مورايس. والمفاجأة غير المتوقعة بل والفضيحة خروج منتخب إيطاليا أيضا من الدور الأول بعد خسارته أمام منتخب كوريا الشمالية بهدف نظيف، وتأهلت كوريا الشمالية كثاني للمجموعة بعد الاتحاد السوفيتي، فاستقبل الشعب الإيطالي اللاعبين عند عودتهم بالشتائم ورموا عليهم الطماطم المتعفنة. تأهل إلى المباراة النهائية أصحاب الأرض المنتخب الإنجليزي، والذي كان يمتلك منتخبا قويا ويضم في صفوفه لاعبين بارزين أمثال بوبي مور وبوبي تشارتون وجيف هيرتز والحارس الأسطورة جوردن بانكس، حيث بدأ مشواره بالتعادل بدون أهداف مع منتخب الأوروغواي، ثم فاز على منتخب المكسيك بهدفين نظيفين، وفوز آخر على منتخب فرنسا بهدفين نظيفين أيضا. وفي ربع النهائي فاز على منتخب الأرجنتين بهدف نظيف في مباراة مثيرة شهدت الكثير من الجدل وبعض أحداث العنف. وفي نصف النهائي فاز على منتخب البرتغال الحصان الأسود لهذه البطولة بهدفين لهدف واحد، وتأهل للمباراة النهائية. والطرف الآخر من المباراة كان منتخب ألمانيا الغربية بقيادة المدرب المخضرم هيلموت شون والهداف هيلموت هالر، وكان الظهور الأول لقيصر الكرة فرانس بيكنباور. بدأ المنتخب الألماني مشواره بفوز عريض على منتخب سويسرا ب5 أهداف نظيفة، وتعادل مع منتخب الأرجنتين بدون أهداف، وفوز على منتخب إسبانيا بهدفين لهدف واحد. وفي ربع النهائي فاز على منتخب الأوروغواي ب4 أهداف نظيفة، وفاز على الاتحاد السوفيتي في نصف النهائي بهدفين لهدف واحد، ليلتقي منتخب إنجلترا في النهائي. وفي يوم المباراة النهائية وعلى استاد ويمبلي وبحضور 97 ألف متفرج، وكان في مقدمتهم الملكة إليزابيث الثانية ملكة بريطانيا. وفي أجواء حماسية تقدمت ألمانيا بالدقيقة 12 عن طريق هيلموت هالر،
وبعد 6 دقائق عادلت إنجلترا النتيجة برأسية جيف هيرست، وانتهى الشوط الأول بالتعادل الإيجابي. في الشوط الثاني استمر اللعب والحماس حتى جاءت الدقيقة 78 ليسجل مارتن بيترز هدف التقدم لإنجلترا وسط فرحة الجمهور الإنجليزي، لتتقدم إنجلترا بهدفين لهدف واحد. وكانت عقارب الساعة تشير إلى الدقيقة 89 وكان الجميع يتأهب للاحتفال، وفجأة تعادلت ألمانيا بالهدف الثاني عن طريق وولفغانغ ويبر ليخيم الصمت على الملعب، وينتهي الشوط الثاني بالتعادل بهدفين لكل منهما. ولأول مرة تذهب مباراة في نهائي كأس العالم إلى الأشواط الإضافية، واستمر اللعب، وفجأة وفي الدقيقة 11 من الشوط الإضافي الأول سدد اللاعب الإنجليزي جيف هيرست الكرة على المرمى الألماني، لترتطم الكرة بالعارضة وتنزل على خط المرمى ولم تعبر الكرة الخط. لكن المفاجأة بأن حكم الراية السوفيتي توفيق باهراموف أعلن بأن الكرة قد تجاوزت خط المرمى، ليحتسب الحكم الرئيسي السويسري الهدف الثالث لإنجلترا، وسط دهشة واعتراض الفريق الألماني الذي شعر بالظلم في احتساب هذا الهدف وانهار تماما. ليقوم بعدها جيف هيرست في الدقيقة الأخيرة من الشوط الإضافي الثاني بتسجيل الهدف الرابع والهاتريك له في هذه المباراة، وتفوز إنجلترا ب4 أهداف مقابل هدفين، وتتوج بلقب كأس العالم للمرة الأولى والوحيدة في تاريخها، ليتقدم كابتن المنتخب بوبي مور باستلام كأس البطولة من الملكة إليزابيث وسط أجواء سعيدة وفرحة الجمهور بهذا الإنجاز. لكن بقي الهدف الثالث لإنجلترا على ألمانيا محل جدل كبير بين البلدين، فالألمان يرون بأن هذا الهدف غير صحيح، والإنجليز يصرون على أن الكرة تجاوزت خط المرمى. وبقي الجدل لسنوات عديدة حتى قامت جامعة أكسفورد البريطانية بعام 1995 بإجراء بحث وتحقيق من قبل مهندسين مختصين تم استخدام تقنيات حديثة من خلال الكمبيوتر، وتبين بأن الكرة بحاجة إلى 7.6 سنتيمتر لتجاوز كامل محيطها خط المرمى، وأكدت عدم صحة الهدف. ربما يقول الكثير بأن نتيجة المباراة انتهت ب4 أهداف مقابل هدفين، وبالتالي لو تم استبعاد هذا الهدف لكان الفوز حليف إنجلترا أيضا ب3 أهداف. ولكننا نقول بأن الأمور لا تقاس هكذا، لأنه لو لم يحتسب هذا الهدف لكان حتما سترتفع معنويات لاعبين ألمانيا، وستكون ظروف المباراة غير ذلك، تماما مثل هدف لامبرد الذي لم يحتسب. لو تم احتسابه لارتفعت معنويات لاعبي إنجلترا، وحتما ظروف المباراة ستتغير. لكن يبدو أن الأقدار شاءت إنصاف ألمانيا واسترجاع دينها القديم. ظفرت البرتغال بالمركز الثالث، وتوج إيزيبيو بهداف البطولة ب9 أهداف، واختير الإنجليزي بوبي تشارلتون كأفضل لاعب في البطولة، واختير الألماني فرانس بيكنباور كأفضل لاعب ناشئ. ويعتبر الإنجليزي جيف هيرست هو اللاعب الوحيد الذي سجل ثلاثية وهاتريك في تاريخ المباراة النهائية لكأس العالم. وقد أعلن بيليه عدم نيته اللعب مجددا لصفوف المنتخب البرازيلي بعد خروج البرازيل من الدور الأول إثر خسارتها أمام البرتغال، قبل أن يتراجع عن قراره لاحقا. على الرغم من أن إنجلترا هي مهد كرة القدم الحديثة وأول من اخترعها بشكلها الحديث وسن قوانين اللعبة، وكانوا يعتبرون أنفسهم أقوى فريق في العالم، ولم يكترثوا ببطولة اسمها كأس العالم، حيث لم يشاركوا في أول 3 نسخ بسبب تكبرهم، إلى أنهم تفاجؤوا بأول مشاركة لهم في مونديال البرازيل بعام 1950 بقوة المنتخبات المشاركة. وبالرغم من قوة الدوري الإنجليزي قاريا وعالميا، إلى أن المنتخب لم يحقق إنجازا قاريا واحدا على مستوى أوروبا، ويبقى تحقيقهم بلقب كأس العالم 1966 هو إنجازهم الوحيد لمخترعي كرة القدم.